هادو رخاص ومنافقين وباعوا دينهم بالتالي صاحبي. جامع وراهم جامع الناس طالع امه طالع باش توضى على جال واحد خانز ما يسواش جناح تاع كرعين تاع بنادم، حاشا خلق ربي. من يبلع بيت الله تما راك تحوس، راك تحوس تبلع بيت الله وراك باغي توصل. ارواحنا نكمل معاك direct انا. اروح اروح قابلني هنايا، اروح نحضر، اروح باش تشوفوك بال télé. جيبها الدولة تاعك نقدر خلعتك الدولة تاعك، جيبها وروح، انا راني نحضر. ها ولاو خربونا دروك في الجوامع، خربوا في الدين تاعنا، خربوا باه نوصلوا. هو مرته تحكم فيه في دارها، يجيب علينا بيت الله. انت بسمع الدولة، انا وين بين نروحوا من هذا الخوف هذا؟ وين بين نروحوا بهذا الخوف؟ يقلعوا الناس راوينا تا يقلعوهم. واني بيبت ربي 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 راهم خربين في ربي، ربي على الباب. هذه شايله، هذه شايله بالله عندنا الباب، هذه شايله شايله، هذه على بالله على بالله هذا. فانا بالله نهضر صوالح تاع ربي نهضر عليهم. هيا وراه هذا اللي بالله على الباب، وراه يجي يهضر معايا. لو باين بالباين باللي نهضر من يخربوا صوالح تاع ربي، ربي نخدم ونهضر. جاك تهضر منافقين. والله خوتي بزاف، قسما بالله الا هادو شي.